سلام. اليوم جبت لكم vlog جديد، واليوم هو تنظيم ال chambre نتاعي. راهي يعني ال chambre راهي في حاله كارثة. اول حاجة رحت جبت لوشي، قلت له انت وين كنت؟ كان تحت يعني تحت الغطاء. قلت له لا نجبدك. اول حاجة هنايا بديت ننظم في الغطاء، طبقته هنا كاع عدلته، ورحت للبلاصه نتاعي عدلتها مليح مليح، نفضتها قباله ومن بعد عدلتها مليح مليح. هنايا كنت درت الغطاء نتاعي ودرت المخايد وعدلتها. رحت جبت ثاني لوشي، تلقيني غير هكا مع لوشي، قلت له روح هنا اطلع الفوق ما تقعدش في الارض. هنا عدلته مليح. ال sac تاعي حطيته على جهة، قلت en cas نخرج ولا كاش عفسه حطيته على جهة. وكنت نوريكم في هذا ال cadeau، يعني رحت العمرة كان بعثوه لي هديه يعني من عند بنت خالتي ربي يحفظها. وهذا الشكل النهائي تاع ال chambre تاعي. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، يعني بسيطة يعني mais الحمد لله.